الليبرالية العامة. في نظرك أستاذ بحر الدين، ما هي ابتسامتك بخصوص الحدث اللي يعتبر حدثا وهو يعني وصول العلم الوطني هنا بإيطاليا من أجل التوقيع لينتقل إلى دول أخرى ليصل في آخر مطافه إلى القصر الملكي؟ ما تصريحاته؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا أشكرك الأستاذ مصطفى الإعلامي الكبير ديالنا هنايا على المناسبة اللي نعبروا فيها على المشاعر والأحاسيس ديالنا، وحنا كنحضروا هذه المناسبة الكبيرة الغالية هي الوصول العلم الوطني الغالي الكبير ديالنا إلى إيطاليا. أنا أحب أن أنوه على الذكاء وعلى الوطنيه ديال الاخوان في اتحاد المغاربه المجر اللي فكروا فعلا انه يديروا هذه البادره ديال طواف العلم المغربي على مغاربه العالم خاصه باوروبا. كنظن بانها بادره طيبه جدا حركات ورفعات من الحس الوطني، وجات في واحد المناسبه غايه في الدقه، انه جات بين مناسبه المسيره الخضراء وبين مناسبه عيد الاستقلال. فايطاليا محظوظه كغيرها من السويد والنرويج والدول اللي غادي يزورها العلم الوطني، والمغاربه اللي غيستقبلوا انهم بين هذه المناسبتين منسوب تعطي واحد الشحنه قويه وطنيه جدا في القلوب ديالهم، اللي دائما المغرب الحمد لله في القلوب ديالهم، ولكن بحال هذه الاعمال الجمعويه اللي هي ممتازه حقيقه. انا انوه واشكر الاخوان القائمين عليها، والفكره اللي خلاو فعلا الناس تتحد وتجتمع لاستقبال العلم الوطني المغربي بالنشيد الوطني المغربي. جميل جدا استاذ بحر الدين. في نظرك ما هي الاشاره التي تم بعثها الى الجهات المعنيه بخصوص هذا الحدث، يعني توقيع العلم الوطني هنا في ايطاليا؟ أنا تنظر إشارات قوية من بينها أنها تفعل وتؤكد الخطاب الملكي الذي يبين علاقة وتعلق الملك بشعبه والشعب بملكه، والشعب والملك بالوطن وبالمغرب، ويعمل الجميع في رخاء المغرب وفي سيادة المغرب. فهي رسالة إلى المواطنين المغاربة على أساس أن الوحدة دائما فيها خير، وهي التي تميز المغاربة.